السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم فيديو جديد، وقبل ما نبداو فيديو جديد كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم اللي كدعموني، وبيز لكم كاملين. ونبداو على بركة الله فيديو جديد. ان شاء الله غنعطيكم توقعات مباريات يوم الثلاثاء 22 شهر 12 2020، Cote Sport ديال simple as dos x. وفيديو الجاي مور هذا غنلوح لكم ديال x mi-temps بيت، جوج بيوت في الماتش وداكشي. فيديو اللي مور هذا ان شاء الله، هذا فيديو ديال Cote Sport simple. وان شاء الله اللي بغى يتعلم ال keno، loto، داكشي، مرحبا، كتبوا لي في التعليق ومرحبا. ونبداو على بركة الله باش ما نطولش عليكم الوقت. نبداو. هما هنايا عندنا الماتشات، عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. عندنا هنا تمنية الماتشات وعندنا الكود ديالهم ها هو. اللي ما عندوش programme واللي ما عندوش تليفون بغى يعمر بالزربه، كان مزروب، راه كان دايز من حدا مول côté مول حانوت. وعندنا هنايا فريق الاول، équipe un، الفريق الاول ضد الفريق الثاني. وعندنا هنايا résultat ديال النتائج، dos ولا as ولا x. وعندنا الثمن ديال كل ماتش شحال عاطينو. ونبداو على بركة الله. اول ماتش اللي هو ديال فالونسيا واشبيليا، فريق اسبانيا، الكود ديالو 10 26026. هاد الماتش هذا غيكون dos لصالح اشبيليا، عاطين 1.87. وكاين ونمشيو للماتش الثاني اللي هو ديال الرجاء مع واحد الفريق افريقي، كاس افريقيا، الكود ديالو 920. هاد الماتش هذا يكون dos، والصوت عطينو 2 دراهم. ونمشيو ماتش ديال بارما، دور ايطالي، الكود ديال الماتش كما كتشوفو عطينو 1043. الماتش غيكون dos، الماتش غيكون dos ها هو. الثمن عاطينو 2.30 لصالح بارما. الماتش اللي موراه ديال هويسكا مع ليفانتي، الكود ديال الماتش 1056. هاد الماتش هذا يخرج x، تعادل الماتش كامل، و ال solde الثمن ديالو 2.95 بالنسبة x هاد الماتش كامل. الماتش اللي موراه ديال اتلتيكو مدريد مع الريال سوسيداد، بجوجهم في الرتب الاولى، الكود ديال الماتش 1057، عاطينو 2.15. الماتش ديال يوفينتوس مع فيرونتينا، كود ديال الماتش 1085. هاد الماتش غيكون as لصالح اليوفنتوس، الكود عاطينو 1.28. وماتش ديال نمشيو للدوري الانجليزي، ارسنال مانشستر سيتي، ماتش غيكون قاصح، لصالح غيكون dos لصالح مانشستر سيتي، عاطينو 1.45، رقم الماتش ديالو 261. اخر ماتش اللي هو بلد وليد مع برشلونة، لا يكون dos لصالح برشلونة، عاطينو 1.45، وكود ديال الماتش 1092. وبالنسبة هادو هما الماتشات اللي كاينين غدا، وكاين ماتشات بزاف. اللي بغى يلعب الدوري المصري، الدوري الانجليزي، كل واحد وعلى اي دوري كيلعب. وهاد الماتشات هادو باينين معروفين، و اللي كيلعب mise كبير بفلوس كبيرة يختار شي جوج ماتشات ويحط عليهم 100 درهم، 4000 ريال. واللي بغى يحط 5 دراهم ولا 10 دراهم يختار واحد ربعة الماتشات من هاد الثمانية ولا خمسة الماتشات ويحطهم. وماتشات اللي 90% مربوحين راه كاينة بارسا ضد بلد وليد، وكاين اتلتيكو مدريد ضد ريال سوسيداد عطينا جوج، وكاينه الرجاء عطينا جوج، وكاينه اشبيليا ضد فالنسيا عطينا 1.87. يعني هاد الماتش هذا، هاد الماتشات هادو واحد. جوج ثلاثة مضمون، ديال اليوفي أربعة الماتشات مضمونين. اللي بغى يحط عليهم 5 دراهم ولا 10 دراهم، واللي بغى يحط عليهم كتر مرحبا. اللي كيلعب، اللي رابح ضارب فلوسهم وبغى يلعب بفلوسهم، يحط شي فلوس صحيحة. و هاد الفيديو هذا بالنسبة ل côté sport simple، as deux ولا x. وفيديو جاي اللي مور هادي اللي غنلوحو، غنوجدو دابا نلوحو ديال x mitad dos، mitad الثانية وهداك الشيء. المهم انا نوجد لكم فيديو جاي ونلوحو لكم حتى هو في القناه. وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم. كما كنقول لكم، هاد القناة ديالنا كاملين كنتعاونوا. وكتبوا لي في التعاليق وشنو كاين، اللي عنده شي اعتراض، اللي عنده شي ورقة دارها مربوحه وكذا، يحطها في التعاليق باش صحابو يدخلوا يشوفوا التعاليق ويعمروا حتى هما. والتوفيق للجميع، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، والتوفيق للجميع. وهذا ما اخر ما نصوريكم، هادو هما مباريات ديال غدا ان شاء الله. كلشي باين، كودات باينين، نتائج باينه. وكنتمنى لكم التوفيق وتصبحون على خير.